لو ربطت كلود مع هيكسفيلد ام سي بي فانت بتنشئ اقوى اداه ذكاء اصطناعي تقدر تستخدمها في انشاء المحتوى بشكل تلقائي تماما. اتمته كامله، يقدر يولد لك فيديوهات، ينشئ لك صور، وكمان المفاجاه انك تقدر تستخدم هيكسفيلد ام سي بي بشكل كامل لمده 24 ساعه لو انت مستخدم جديد، وهقول لك ازاي تستخدمه وكمان ازاي تقدر تربطهم مع بعض بدون الحاجه لاي خبره مسبقه اطلاقا في استخدام الام سي بي او استخدام كلود اطلاقا. واهلا بيكم في قناه. لو اول مره تتفرج على القناه اتاكد انك مشترك في قناتنا عشان تتابع عندنا كل جديد عن الذكاء الاصطناعي. وفي البدايه لو ما تعرفش فكلود تقدر تربطه بهيكسفيلد عن طريق ان انت تروح على كاستمايز، بعد كده تختار على كونكتورز، بعد كده تضغط على زر اد وتختار على كاستم كونكتور، وهسيب لك رابط الصفحه دي. كل عليك ان انت تنسخه بالشكل ده وتضيفه هنا، وبعد كده تقدر تسميه بهيكسفيلد ام سي بي بالشكل ده وتضغط على اد. طبعا انا ضايفه قبل كده، هيطلب منك تاكيد الاتصال، كل عليك ان انت تاكد الاتصال، وبكده يبقى انت ربطت هيكسفيلد بجميع ادواتها داخل كلود وهتشتغل معاك بشكل تلقائي. تقدر تستخدم اي نموذج ذكاء اصطناعي سواء كان اوبيوس 5 او فيبول 5 او سونيت 5، وكمان تقدر تحدد هنا الافورت وتخليها لو او ميديوم على حسب ما انت حابب. وعلى فكره الافورت لو خليتها لو وحددت مثلا نموذج زي سونيت 5 هتلاقي كلود بيشتغل معاك شويه حلوين بشكل مجاني. بدات الخطوه اللي بعد كده، لو انت مستخدم جديد واول مره تستخدم هيكسفيلد فهقول لك ازاي تحصل على يوم كامل مجاني من استخدام هيكسفيلد ام سي بي داخل كلود. وخليني اقول لك ازاي تقدر تحصل على اشتراك مجاني لمدة 24 ساعة على المنصة، وده عرض رسمي من المنصة مش حاجة من عندي يعني، ولكن أغلب الناس ما تعرفش الطريقة، فتقدر تاخد يوم كامل 24 ساعة تولد فيديوهات تعمل صور بنفس الطريقة اللي هشرحها لك دي. في البداية لازم تستخدم حساب جديد وتنتقل للرابط اللي هسيبه لك في وصف الفيديو. فور الانتقال اليه هتفتح لك واجهه زي دي كده بالظبط، وبيقول لك تقدر تاخد يوم كامل، وده عرض غير محدود تقدر تستخدم فيه نماذج زي سي دانس 2 وكمان جي بي تي 2 وكيلينج 3 وغيرها من نماذج الصور والفيديوهات اللي احنا اتعرفنا عليها. وبيقول لك استخدام غير محدود لمده يوم كامل او 7 ايام لو انت اشتركت في خطه ابتداء من خطه البلس، ولكن احنا اللي يهمنا اللي هو الوان داي فري المكتوب هنا، وده استخدام مجاني لمده يوم. وخليني اقول لك ازاي تحصل عليه. كل الحكايه بعد كده تضغط على ساين اب اند جيت فور $0. طبعا لازم تكون مستخدم جديد ويكون الايميل ده اول مره يسجل على المنصه. بعد كده تقدر تسجل عن طريق جوجل او ابل او مايكروسوفت كمان عن طريق الايميل بتاعك على حسب الحاجه المناسبه ليك. انا استخدم جوجل مباشره وهضغط كده، وبعد كده هختار الايميل بتاعي واضغط على متابعه وانتظر لحظات لحد ما يعمل ساين اب في منصه هيكسفيلد. لو ظهر لك كباتشه زي دي لازم تاكدها عشان يتاكد انك مستخدم حقيقي. طبعا انا عملت اكتر من حساب على نفس الجهاز فعشان كده بياخد معايا وقت اكتر. بعد كده بيسالني بعض الاسئله، ودي اسئله عشان يخصص لك الاستخدام بتاعك داخل المنصه. فطبعا انا بقول له هستخدم استخدام شخصي، كمان ممكن احدد اي حاجه هنا يعني مش لازم احدد شيء معين. وبعد كده اضغط على كونتينيو، اختار مثلا توليد الفيديوهات، اقدر استخدم اي حاجه بالشكل ده. بعد كده اضغط على كلمه كونتينيو، مباشره ظهرت لي الواجهه دي بيقول لي مبروك ان انت مؤهل تحصل على خصم 58% على الخطط التاليه. لو ضغطت على تحصيل بالشكل ده هو عاطي لي برومو كود بيقول لي لازم تشترك في خطه سنويه عشان تاخد العرض ده، وكمان بتاخد 7 ايام خطه انليميتد على النماذج دي بدون اي كريدت، من ضمنها سي دانس 2 فاست وبرو وغيرها من النماذج. ده لمده 7 ايام، لكن ده لو انا اشتركت لمده سنه كامله، يعني دفعت سنه كامله هيديني منهم 7 ايام بدون كريدت. بعد كده كل شهر بيديني 1000 كريدت تقريبا تقدر تستخدمهم على نماذج توليد الصور او الفيديوهات. لكن الكلام ده لو انت عايز تشترك خطه سنه. هقول لك ازاي تاخد دلوقتي خطه اليوم المفتوح بدون اي حدود. لو ضغطت على سكيب هيوديني للواجهه دي بالشكل ده، وانا دلوقتي بقى حسابي في الخطه الفري زي ما انتم شايفين، ومعايا كمان 10 كريدت. ال10 كريدت دول لو انت مش عايز تكمل الفيديو تقدر تستخدمهم في توليد الصور على نماذج توليد الصور بالشكل ده بشكل مجاني، او توليد فيديو واحد على نموذج زي مثلا هوليو فاست تقدر تولد عليهم فيديو لمده 6 ثواني بشكل مجاني. لكن خلينا نروح على خيار ايمج من فوق من هنا ونقدر نحدد اي نموذج صور. ممكن نانو بنانا برو بالشكل ده واقول له مثلا ولد لي صوره واحدد الابعاد هنا، صوره شاب انمي بملابس ساموراي، واضغط على جنريت. وطبعا انا بستخدم دلوقتي نانو بنانا برو بدون ما اشترك في اي حاجه، هتلاقيها ولدت معايا. اقدر استخدم اي نموذج من النماذج الموجوده هنا، النماذج اللي مكتوب عليها بريميوم لازم أن اكون مشترك او اشتركت. واقول لك دلوقتي ازاي تحصل الاشتراك لمده يوم بدون ما تدفع اي حاجه. مباشره ولد لي الصوره بالشكل ده، وطبعا انا استخدمت نانو بنانا برو لسه معايا كمان 8 كريدت اقدر اولد بهم صور. لكن عشان ناخد عرض اليوم الكامل بشكل مجاني، لو رجعنا تاني على الصفحه اللي احنا كنا واقفين عندها هنلاقي عندنا حاجه مكتوبه هنا ليميتد اوفر بالشكل ده وبيقول لي $0 واحصل على تجربه مجانيه ب$0. لو ضغطت عليها بالشكل ده هلاقيه وداني لصفحه دفع
وبيقول لي ان انت تقدر تحصل على 1 يوم مجاني، وبعد كده تقدر تجدد ب $49 في الخطه البلس تقريبا زي ما هو مكتوب هنا لمده شهر. بعد اليوم ده يعني انا هاخد 1 يوم مجاني هيسيبني استخدم المنصه بشكل مجاني بدون ما يحسب لي كريدت وبدون اي حاجه. بعد اليوم ده هيخصم $49. تقدر انت تلغي الاشتراك بعد انتهاء اليوم لو انت حابب، او قبل ما ينتهي اليوم يعني مثلا بساعه تقدر تدخل على المنصه وتلغي الاشتراك، ويكون كده انت استخدمت يوم كامل بشكل مجاني توليد صور او فيديوهات. تقدر تكمل الاشتراك بعد كده لو المنصه عجبتك، وهو عرض المنصه عاملاه عموما يعني عشان تسوق لنفسها، مش حاجه من عندي، وانا بوضح لكم الطريقه اللي اغلب الناس مش عارفاها. تقدر تاخد اليوم ده، ولو انت عايز تلغي الاشتراك تقدر تلغيه، لكن لازم يكون معاك طبعا فيزا او ماستر كارد تستخدمها هنا تكون ملكك وتضيفها. خلينا اسجل بالماستر كارد او الفيزا بتاعتي ونشوف الخطوات مع بعض. فانا كده سجلت بيانات الكارد بتاعتي وطبعا كتبت الاسم وكده، وبعد كده اضغط على ستارت. مباشره بدا يظهر لي الواجهه دي وبياكد معايا ان انت بتستخدم دلوقتي فيزا، وبيقول لي ان هو يخصم $0، ومحتاج ان انا اكد من التطبيق الخاص بالفيزا ان انا بستخدم وسيله الدفع دي. فانا طبعا جالي بريد بيقول لي اكد الدفع، فضغط له على ابروف، وطبعا هو ظاهر لي برده $0 زي ما هو ظاهر هنا $0 بالشكل ده، فاضغط على موافقه. وكده قال لي جاري المعالجه، وانتظر لحظات لحد ما يرجعني تاني المنصه بعد ما ياكد الاشتراك بتاعي. تاتي الخطوه اللي بعد كده لو احنا حابين نستخدم كلود لانشاء الاعلانات او انشاء فيديوهات بدون ظهور ليوتيوب او انشاء فيديوهات الشروحات، برضو تقدر تستخدم كلود وينشئ لك اي حاجه انت عاوزها. وخطوه كمان هنروح على خيار كاستمايز، بعد كده نختار على خيار سكيلز، وهسيب لك رابط السكيل دي. كل عليك هتضغط على زر اد وتختار ابلود سكيل وترفع السكيل هنا. السكيل دي وظيفتها ان هي تفهم كلود ازاي يشتغل في انشاء فيديوهات الشروحات لاي حاجه انت عاوزها. تيجي الخطوه اللي بعد كده ان احنا كل علينا هنقف في المكان ده ونضغط على زر سلاش، بعد كده نحدد السكيل اللي احنا رفعناها من شويه واللي اسمها فوك موشن جرافيكس. بعد كده تقدر تكتب له انا عايز فيديو شرح عدد كام دقيقه على حسب ما انت حابب. ممكن تسيبه هو يبحث لك عن الترند ويعمل لك فيديو، او تحدد له المجال اللي هو يعمل لك عنه. يعني مثلا ممكن اقول له عايز فيديو توضيحي بستايل فوكس انيميشن مدته دقيقه، اختار انت الموضوع على ان يكون شيء يثير فضول الناس في الوقت الحالي. وخطوه كمان لازم تضيفها له في اول برومت، واحنا مش هنكتب اي حاجه بعد كده اطلاقا، هو هينشئ كل حاجه من تلقاء نفسه. هقول له عشان اللغه تكون عربيه استخدم 11 v3 بدل من نموذج سيد اوديو. وكمان هحدد له الخطوه الاخيره ان ابعاد الفيديو تكون 16:9 او 9:16 على حسب ما انا حابب. ممكن احدد له كمان المجال او ممكن اسيبه كده، وبعد كده اعمل ارسال. كل اللي عليا دلوقتي هو الانتظار لحد ما كلود يبدا يتصفح السكيل. كمان هيبدا يدور على الحاجه المناسبه ويشوف الترندات، وبدا يبحث في الويب زي ما انتم شايفين ويزور مواقع. ولو انا عندي موضوع معين او سكريبت معين ممكن اعطيه له مباشره وهو هيبدا ينشئ فيه الفيديو بشكل مباشر. بعد كده طلب مني الوصول الى هيكس فيلد عشان ينشئ ملف صوتي، فانا اضغط له على allow once، او لو انت عايزه يستخدمه بشكل مباشر اديله allow بشكل مباشر في كل وقت. طبعا دي كلها اصوات تقدر تسمعها. Hello, I'm Brooks. تقدر تحدد الصوت اللي انت شايفه مناسب او ممكن تسيبه هو يختار الصوت من تلقاء نفسه. هنا قال لي الموضوع هيكون لماذا حظرت الصين الحب الرقمي مع الذكاء الاصطناعي، وبيقول ان ده خبر ساخن الاسبوع ده، حظر صيني في 15 يوليو على العلاقات الرومانسيه مع شات بوت الذكاء الاصطناعي. المده هتكون دقيقه 6 مقاطع في 10 ثواني. الاسلوب هيكون فوك ميكسد ميديا، والابعاد 16:9 والسرد باللغه العربيه. ممكن انا هنا اقول له انا عايز السرد بالعاميه المصريه او عايز السرد بنمط معين عشان يشتغل. وهنا طلب يولد اول فيديو، هضغط له على allow عشان يولد الصوره الاولى عشان هيستخدمها بعد كده في اسلوب تصميم الفيديوهات. وبدا مباشره يولد اول فيديو وتاني فيديو وتالت فيديو ورابع فيديو وخامس فيديو كمان من تلقاء نفسه، عشان انا طبعا اديت له موافقه مسبقه ان هو يشتغل بشكل آلي. وهو على فكرة هيولد كل مقطع من تلقاء نفسه، يعني المقطع الواحد 10 ثواني زي ما انتم شايفين. وكمان هيولد المقطع الصوتي ويعمل دمج بين المقاطع دي والملف الصوتي بشكل آلي ويطلع لي الفيديو النهائي بشكل مباشر. يبقى انا كده ما كتبتش سكريبت، ما كتبتش برومبت لكل فيديو، ما ولدتش صوت بالذكاء الاصطناعي، هو ولد من تلقاء نفسه، ما جمعتش الكلام ده في المونتاج، هو بيعمل لي المهمه دي كلها. بدا يولد الملف الصوتي، ممكن نسمعه كمان. في الصين تبادلت طالبة جامعية مئات الآلاف من الرسائل مع صديقها الافتراضي. ودي المقاطع اللي هو ولدها وهيستخدمها ويدمجها مع بعضها. وفي خلال لحظات كان الفيديو النهائي ظاهر عندي لمدة دقيقة، نقدر نشغله ونسمعه مع بعض. في الصين تبادلت طالبة جامعية مئات الآلاف من الرسائل مع صديقها الافتراضي. بالنسبة لها لم يكن تطبيقا، بل كان الحب الحقيقي الوحيد في حياتها. في 15 من يوليو استيقظ ملايين المستخدمين ليجدوا رفقائهم الرقميين قد اختفوا فجأة بأمر من الحكومة نفسها.
بلا سابق إنذار. القوانين الجديدة تمنع الذكاء الاصطناعي من إثارة التعلق العاطفي أو محاكاة الحب، وبتحظر أي علاقة عاطفية افتراضية على القاصرين تماما. بدلا من تعديل تطبيقاتها، اختارت شركات عملاقة مثل بايت دانس وعلي بابا إغلاق ميزة الرفقاء الافتراضيين بالكامل دفعة واحدة. السبب المعلن هو مكافحة الإدمان العاطفي، لكن السبب الحقيقي أعمق. معدلات الزواج والإنجاب في الصين تنهار عاما بعد عام، لكن الخبراء يقولون إن الشباب لا يهربون من الحب، بل من أسعار المنازل الخيالية. الحكومة حظرت الحب الرقمي، والمشكلة الحقيقية باقية. ايه رأيكم في الفيديو؟ انا شايف ان هو ممتاز جدا ومفيش فيه اي غلطة، والتعبيرات بتاعته ماشية واي حد ممكن يتفرج عليه. وفي النهاية دي كانت اسهل طريقة تقدر تستخدمها لانشاء فيديوهات شروحات لاي حاجة ممكن تتخيلها، سواء كنت حابب تستخدمها لانشاء فيديوهات تعليمية للمحتوى بتاعك او تتربح منها، سواء يوتيوب او فيسبوك او تيك توك، او لو انت معلم وعايز تشرح حاجه للطلاب او عايز تشرح حاجه عن البيزنس بتاعك تقدر تستخدم الاسلوب ده. والفيديوهات دي كلها اتنشرت على قناتي، انا عملت تقريبا 13 فيديو بنفس الاسلوب بشرح فيهم كورس ذكاء اصطناعي، ولكن خصصته للاعضاء تقدر تشوفه. ومع اليوم المجاني اللي انت تاخده من هيكس فيلد لمده 24 ساعه هتقدر تستخدم هيكس فيلد MCP بنفس الطريقه اللي انا شرحتها لك في الفيديو ده، عشان تقدر تستخدم الذكاء الاصطناعي بشكل مجاني بالكامل الخاص بهيكس فيلد داخل كلود او داخل شات جي بي تي او كورسور او كلود كود او اوبن كلو او هيرمس او اي ايجنت بيدعم الMCP او الCLI. وفي النهايه كان معاكم احمد من قناه AI ويز احمد ماهر. لو حابب تشوف فيديوهات اكتر عن الذكاء الاصطناعي اتاكد انك مشترك في قناتنا عشان تتابع احدث التطورات واخر الاخبار والترندات. وسلام.